السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد لابليكاسيون هاد. في لا فيديو اللي فات راه بديت معكم لي زيكواسيون دو تيب طونجون دو اكس ايكال سي، درت معكم هاد لا بروبريتي والرومارك وهاد ليكزومبل هذا. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا سيزيام بارتي اللي هي لي زينيكواسيون تريغونومتريك فوندامونتال. نرجعوا دابا لابليكاسيون ونبداو على بركه الله. La question l'unanimité qu'elle nous a résoudre dans R de l'équation tangente de x égale à moins 1. مزيان. دونك باش نديرو ريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون شنو خصنا هاد موانزه هادي نكتبوها على شكل طونجون تاع شي حاجه وتعطينا موانزه. دونك اول حاجه باش غنبدا بسوا اكس ابارتيان لار اون سي اي سولمون سي هاد طونجون دو اكس ها هي عاود كتبتها. اشنو خصني دابا؟ خصني ديك موانزه، خصني طونجون تاع شي حاجه وتعطينا موانزه. خصني نكتبها على هاد الشكل اللي كاين في لا رومارك، طونجون تاع بسي كتساوي طونجون تاع في، طونجون تاع شي حاجه كتساوي طونجون تاع شي حاجه اخرى. دونك اش غندير؟ غنرجع لهاد الشيء اللي كاين هنا. الا رديتو البال هنايا عندي طونجون تاع بير 4 هي واحد. دونك هاد الموانزه ها هي، هاد الموانزه ها هي، وهاديك واحد راه ما هي الا طونجون تاع بير 4. اشنو باقي دابا؟ خصني نحيد ديك الموان. مزيان. وما تنساوش بان بالنسبه للطونجونت انا موان طونجونت دو اكس ما هي الا طونجونت تاع موان اكس. هذيك الموان بحال كندخلوها لداخل. دونك طونجونت دو اكس هي ايتيغالو هاد الموان غادي نطبق هاد لا بروبريتي هادي. موان طونجونت دو اكس راه هي طونجونت تاع موان اكس. دابا عندي اكس هي بي سور 4، دونك هادي غتعطينا هي طونجونت تاع موان بي سور 4. سي اي سولمون سي. غنمشي دابا لا بروبريتي ولا رومارك. مزيان. هاي عندي طونجون تاع شي حاجه كتساوي طونجون تاع شي حاجه اخرى. اش كيعني هادشي؟ سي سولمون سي كيعني بان الحاجه الاولانيه عندي في هذه الحاله هي اكس كتساوي الحاجه الثانيه اللي هي موان بي على 4 بلس كابي. ردوا البال راه ما كاينش تما دو كابي، كاينه غير كابي تيلكو كا ابارتين ا زد. لقيت لانكوني اكس دونك صافي نحبس. هذه هي لونسومبل سوليسيون بار سويت بار سويت لونسومبل هاد اس ار. اش كنقصد بها؟ لونسومبل سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دون ار. شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ هاد لونسومبل اش غنجمعوا فيها كاع لي غيال اللي كيتكتبوا على شكل موان بي سور 4 بلس كا بي تيل كو زد ان اونتيي relatif. نمشي معكم ليكواسيون الثانيه. l'équation هي tangente du x plus p sur 3 est égal à شنو؟ الراسين دو 3 sur 3. soit x un réel on a بنفس الطريقة tangente تاع x plus p sur 3 est égal racine de 3 sur 3 اعتذر على الازعاج. دونك اشنو خصني دابا؟ هاد ليكواسيون هادي خصني نكتبها على شكل طونجون تاع شي حاجه كتساوي طونجون تاع شي حاجه اخرى. داكشي اللي كاين في لا رومارك. دونك هاد الراسين 3 سور 3 خصني نلقى طونجون تاع شي اونغل وتعطيني الراسين 3 سور 3. غنرجع لهاد السيركل هادي ولا الطابلو بحال ها هي. دونك شنو هي لونغ اللي غندير ليها طونجونت بغات تعطيني راسين 3 سور 3 هي بي سور 6 ولا ها هي
لونغ اللي غندير ليها طونجونت وغنلقى الراسين 3 sur 3 راه هي بي سور 6. دونك عطينا هنا هي طونجونت تاع بي سور 6 سي سولمون سي. دابا الا رديتي البال راه وصلت لداكشي اللي كاين في الرومارك. هذه هي بسي وهذه هي في هي بي سور 6. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان بسي اللي هي اكس بلس بي سور 3 ايتيغال شنو في اللي هي بي سور 6 بلس كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. واش غنحبس هنا؟ لا، خصني نلقى اكس. دونك اكس ايغال شنو بي سور 6 هاد بلس بي سور 3 غتمشي لنا غتولي موان بي سور 3 و بلس كا بي هي تيل كو كا ابارتيان ا زد. تقدر تحبس هنا ولا نقدر نزيد نحسب هادشي، نزيد نسامبليفي اكس ايغال شنو. هنا غنرجع الدينوميناتور كوما غنملتيبلي هنا في 2 هنا في 2. دونك عطينا موان بي sur 3 حيت بي موان دو بي هي موان بي هنا sur 6 عاودي بلس كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. صافي لقيت لونسومبل سوليسيون. لونسومبل سوليسيون دون ار هما كاع لي ريال كي سيكري سور لا فورم موان بي sur 6 بلس كا بي تيل كو كا ان اونتي غولاتيف. نمشي معكم لابليكاسيون ولا ليكواسيون 3. مزيان. ليكواسيون شنو هي؟ هي طونجونت او كاري دو اكس ايتيغال ا 2 طونجونت دو اكس موان ز. حاولوا تكتبوا فيكم هنا سوا x appartient à R. on a يلا تبعوا معايا هادي واخا tangente au carré du x est égal à شنو 2 tangente du x moins 1 si seulement si. هاد الكونتيتي غنرجع لهادشي وغنخليه تما صفر. دونك عطينا tangente au carré du x moins 2 tangente du x وهاد الموا غتمشي لهادشي تولي بلس 1 égal à 0. مزيان سي سولمون سي. هادي كامله ردوا معايا البال راها ايدونتيتي روماركابل. هي طونجونت دو اكس موان لو تو او كاري ليغال زيرو سي سولمون سي. عندنا قاعده اخرى كاش كتقولنا ملي تكون شي حاجه او كاري كتساوي زيرو. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ديك الحاجه اللي درتي ليها او كاري راها كتساوي زيرو بحال كتحيد دوك او كاري. Si et seulement si tangente du x égale à 1. Si et seulement si tangente du x. دابا شنو خصني ديك ل 1 نلقى شي اونغل اللي الطونجونت تاعها كيساوي 1 اللي هي تمايا بي سور 4. دونك هي طونجونت بي سور 4. راه ماشي بي سور 4 خلي كتساوي 1 لا، طونجونت تاع بي سور 4 خلي كيساوي 1. مزيان سي اي سولمون سي. دونك انا وصلت على الرومارك ولا على لا بروبريتي. x عندي هي بسي وعندي في هي بي سور 4. دونك بسي اللي هي x ايتيغال ا في بلوس اشنو كابي. هادشي دابري ديك الرومارك. مزيان. دونك اشنو هي لونسومبل سوليسيون؟ دونك l'ensemble solution dans R de cette équation هما كاع لي ريال كي سيكري sur la forme pi sur 4 plus kp tel que k un entier relatif. نتمنى هادشي يكون واضح لكم ونمشي معكم l'application 4. Résolvons les نحل dans l'ensemble des réels. Tangente de x est égal à 1 à la tangente de p sur 5. Soit x un réel. هي في الحقيقة أنا ماشي ان ريال، خص يكون ان ريال ولكن ما يكونش، خص يكون ابارتير هاد لونسومبل هاد. مزيان. On a tangente du x كتساوي 1 على tangente
تاع بي سور 5. مزيان، سي اي سولمون سي. دابا هاد ليكواسيون هادي خصني نكتبها على شكل طونجون تاع شي حاجه تكون كتساوي طونجون تاع شي حاجه اخرى. مزيان، هادي راه فيها طونجون تاع شي حاجه هي طونجون تاع اكس، ولكن هاد واحد على طونجون خصني نرجعها طونجونت، خصني هادي نرجعها طونجونت تاع شي حاجه. ما عرفتش اش غندير تمايا. اش غندير هنا؟ غنرجع لهادوك لي بروبريتي اللي درنا. شوفوا معايا هاد لا بروبريتي هادي. اش كتقول لي هادي؟ كتقول لي بان واحد على طونجونت تاع شي حاجه، هذيك اكس هي شي حاجه، هي بي سور 5 عندي في هاد الحاله. شنو كتساوي؟ الا بغيتي تحيد ديك طونجونت من الدينوميناتور شنو كتساوي؟ هي طونجونت تاع بي على جوج ناقص هادشي اللي كاين هنا. دونك هاد واحد على طونجونت بي سور 5 شنو كتساوي؟ هي طونجونت تاع بي سور 2 موا اكس. شنو هي اكس عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 5. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. ما درت والو، طبقت ديك الغولاسيون اللي كاينه تما، سي يسوي سي. دونك اش كتلاحظوا دابا؟ طونجونت كتساوي طونجونت. انا كتبتها دابا على الشكل اللي كاين في الرومارك. طونجونت نقدر هنا نرجع الدينوميناتور كومان. دوك تعطينا هنا 5 بي موان 2 بي اللي هي 3 بي على 2 فوا 5 اللي هي 10. مزيان، سي اي سولمون سي. هاد اكس هي عندي بسي، وهاد في عندي هي 3 بي سور 10. دونك بسي اللي هي اكس ايتيغال شنو؟ في اللي هي 3 بي سور 10 بلوس 4 بي. هادشي دابري ديك الرومارك ولا دابري لا ديفينيسيون. دابا عندي اكس هي اكس وعندي ديك في هي ديك الفا و دي هي 3 بي سور 10. دونك شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ دونك l'ensemble de solutions dans R de cette équation هما كاع لي غيال اللي كيتكتبوا على شكل، ردوا لي بلا شكل ماشي ان غيال، لي غيال. علاش؟ لان كل ما شونجيت كا كل ما غنلقى واحد سوليسيون واحد اخر. تيلي بلس كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.